يشير مشروع مونتوك إلى سلسلة من المشاريع الحكومية السرية للولايات المتحدة على شكل تجارب أجريت في محطة رادار مونتوك للقوات الجوية الواقعة على الطرف الشرقي من لونغ آيلاند نيويورك. على ما يبدو كان لمحطة الرادار التابعة للقوات الجوية مجمع شاسع مخبى تحتها. أصداء قوية لقصص مشروع مونتوك تخبرنا كيف تم استخدام الرادار للتلاعب بالمادة والوقت نفسه بدلا من مشروع قوس قزح. يعتقد أن التجارب السرية للغاية تضمنت ما يلي: السيطرة على العقل، تحريك التخاطر، السفر عبر الزمن، السيطرة على الثقوب السوداء أو الثقوب الدودية. لكن أسطورة تجارب السفر عبر الزمن لمشروع مونتوك لم تبدأ في لونغ آيلاند ولكن في فيلادلفيا عام 1943. كان مشروع قوس قزح عملية عسكرية سرية للغاية لتطوير نظام من شأنه تحويل السفن إلى غير مرئية على رادارات العدو. كانت محاولتي الأولى لإنشاء شكل من أشكال تكنولوجيا التخفي. السفينة التي خضعت لهذه الاختبارات الغريبة كانت مدمرة تابعة للبحرية تدعى USS إلدريج. كانت هذه السفينة موجودة في ساحة فيلادلفيا البحرية. المدمرة التابعة للبحرية الأمريكية ترافق USS إلدريج ديو 173 في عرض البحر في سنة 1944. تزعم العديد من التقارير أن سفينة إلدريج تم تركها بأشكال مختلفة من الطاقة الكهرومغناطيسية أثناء الاختبارات. بعد فترة من الزمن تمكنت هذه الطاقة بالفعل من جعل السفينة تختفي على الأنظار، لكنها في الحقيقة لم تختفي فقط بل سافرت إلى زمن آخر. اختفت السفينة بأكملها وظهرت في ساحل نورفولك بولاية فرجينيا. استمرت هذه العملية برمتها بضع ثواني فقط قبل ظهور السفينة مرة أخرى في فيلادلفيا. عندما عادت السفينة ساد الذعر للتأكد من أن كل شيء على ما يرام. مسح الجيش بسرعة السطح الخارجي للسفينة وكان ممتنا لرؤية كل شيء يبدو في مكانه. ثم صعدوا إلى السفينة ودخلوا إليها ليجدوا مشاهد مروعة. لقي غالبية أفراد الطاقم على متن السفينة حتفهم بسبب حقيقة اندماجهم في الهياكل المعدنية للسفينة. لقد أصيب الناجون القلائل من السفينة بجنون تام بسبب المحنة اللا إنسانية، ولم يكن هناك عودة للبعض منهم أيضا. علمت الحكومة وكبار المسؤولين العسكريين أنهم تجاوزوا الخط الأحمر وسحبوا كل التمويل من مشروع فيلادلفيا وأوقفوه نهائيا. بدلا من ذلك تم توجيه التمويل إلى مشروع مانهاتن، حيث كانوا يعملون في تحقيق المزيد من النجاح مع السلاح العسكري الجديد. نعلم جميعا كيف انتهى ذلك. عرف الكثير من العلماء والمسؤولين العسكريين المشاركين في مشروع فيلادلفيا الأصلي أنهم كانوا يعملون على شيء كبير. لم يتمكنوا من ترك هذه الفكرة تتلاشى. كانت الاحتمالات لا حصر لها، وفي رأيهم فقد فاقت المخاطر بكثير. قرروا فيما بينهم تجاهل أقرانهم والاستمرار بطريقة ما في هذه التجارب المظلمة. لذلك تم بناء قاعدة تجربة سرية في محطة الرادار في لونغ آيلاند، حيث كانوا يعلمون أنه لن يزعجهم الجمهور. هذه المحطة الجوية القديمة كانت معروفة باسم الرمزي كامب هيرو. كان المكان قريب للغاية من مدينة نيويورك، ولكن المنطقة المحيطة به كانت قليلة الكثافة السكانية. كان هذا المكان المثالي لمواصلة التجارب. بحلول الستينيات من القرن الماضي تم الانتهاء من مجمع ضخم تحت الأرض في كامب هيرو وسمح بالتجارب مرة أخرى. يبدو أن تجربة التحكم في العقل كانت أكثر المشاريع شعبية في المجمع. تم تجميع الشباب من جميع أنحاء البلاد وإحضارهم إلى هناك
بسبب قدراتهم النفسية. تم بناء كرسي طبي فريد وقوي لتعزيز القدرات النفسية الكامنة للأشخاص الخاضعين للاختبار. تم إجبار الرجال على الجلوس على هذا الكرسي، حيث قام العلماء بدقه بأشكال مختلفة من موجات الطاقة. عندما تعرضوا لهذه الكتلة من الطاقة، وجد العلماء أنه من الممكن السيطرة عليهم فعليا. اكتشفوا أن أكثر الوسطاء مهارة هم الذكور، كانوا قادرين على التركيز على الأشياء بشكل مكثف لدرجة أن الأشياء تتجسد في لحظات. كان اسم هذا الشاب النفسي دانكن كاميرون. بدأ العلماء في استخدام دانكن كاميرون للتلاعب بالواقع وفتح الأبعاد. كان الوقت نفسه تحت رحمة هؤلاء العلماء المهووسين، وكان المتفرجون يعرفون أن الأشياء كانت تخرج عن السيطرة بسرعة. لقد وصلوا إلى النقطة التي تم فيها إنشاء الثقوب الدودية. تمكن العلماء الرئيسيون من التلاعب بالوقت. تقرر إجراء تجربة ضخمة، وأنهم سيستخدمون أحد هذه الثقوب الدودية للعودة بالزمن 40 عاما. لقد أرادوا الوصول إلى نقطة زمنية قبل وقوع أحداث USS إلدريج. إذ تمكنوا من العودة إلى هناك، فربما يمكنهم إبلاغ الجيش أين أخطأوا. رأى العلماء الذين عارضوا هذه الاختبارات فرصتهم لإنهاء الجنون بشكل نهائي، وتحولوا نحو قوى النخبة دانكن كاميرون. عندما كانت هذه التجربة الجديدة الشجاعة تجري، جعلوا كاميرون يطلق العنان لكل أنواع القوى المجنونة لوقف التعفن مرة واحدة وإلى الأبد. كانت النتيجة كارثية بالنسبة للتجارب مشروع مونتوك. بمرور الوقت تم تدمير كل الثقوب الدودية، وجهاز السفر عبر الزمن كان موجودا هناك من قبل القدرات النفسية الرائعة لدانكن كاميرون. كان مشروع مونتوك في النقطة اللا عودة، فقد دمرت القاعدة عمليا وذهب كل عمل العلماء معها. تم غسل دماغ الوسطاء الشباب الذين تم إيواؤهم هناك حتى لا يتمكنوا من تكرار ما شاهدوه، ثم تم إطلاق سراحهم وإعادتهم إلى حياتهم السابقة. أقسم العلماء والموظفون المدنيون جميعا قسموا السرية، وهم يعلمون جيدا أنهم إذا فتحوا أفواههم فسوف يختفون من الوجود. تم التخلي عن القاعدة، ولكن بعض الناس يزعمون أن النشاط البسيط لا يزال مستمرا هناك حتى يومنا هذا. بالنسبة للبعض، مشروع مونتوك ليس سوى نظرية مؤامرة تقوم على الخيال والحماس الشديد، أو ربما هي مجرد قصص للاستهلاك المخابراتي في الحرب الباردة. لكن بالنسبة للكثيرين كل هذه التجارب حقيقية وحدثت بالفعل، وهناك قواعد وآثار تثبت هذا. ومع ذلك لا يوجد اليوم من يمكنه تأكيد وجود مشروع مونتوك. ما رأيك في مشروع مونتوك وكام هيرو؟ هل تعتقد أن هذه ليست إلا قصص خيالية للمراهقين؟ أو ما يسمى بدعم الحرب الباردة؟ أم تعتقد أن كل هذه التجارب الرهيبة أجريت مرة واحدة بالفعل، ولا زالت هناك تجارب تحدث في مكان ما؟